سلامات سلامات، ما تشوف شر. يابا نزلت فيديوهات على السناب لقيتها واصله 200 الف مشاهده، خير، وكلها ماخذيها منزليها على التيك توك، كنا نضحك بوقتها يعني ما نقصد بيها شيء. ابو شاهين، بالله اسالك عليك ابو سؤال. شاهين، تحشيش ماكو بالله، والله صوتي فد نوب. ابو شاهين، اسالك سؤال. اي تفضل. دولة تتمنى تسافر لها مش عربية؟ دولة اتمنى اسافر لها مو عربية؟ ايه، احس بيختار كوريا، شرق اسيا. يعني تريد الصراحة لو اجاملك؟ لا والله بالصراحة. والله ما محضر نفسي لهيك سفرة. لا، لو قلت لك الحين تذكرة طال عمرك وطيارة، وين تروح؟ اروح لاستراليا. ايش معنى؟ اخ اخ. شنو؟ عندك ذكريات هناك؟ عندي ذكريات بسدني بس عد الله خبرها. راح. نزل story على الانستغرام واجيكم. ما في غترة تلطم، ما في. راح احكي لك صراحة، هسه غير شكو وحدة بسدني إحنا عبالها دايماً ابو شاهين راح. يلا عاد ابو شاهين، يلا عاد. 2700 من تحريم ذاك اليوم. 16 وحدة، 16 وحدة بسدني يحبني. اوف. حق هاي علي وعلى عافيته. قبل فترة وحدة قالت إذا ما تجيني قسما بالله أحبس نفسي بالحمام وبعد ما أطلع، والله لا يوفقك ولا والله العظيم. اموت واعرف في بنت صوتها كذا صدق والله. ها؟ في بنت صوتها كذا. اي رائد، سامع القصيدة اللي تقول تريد نتناطح على الشوق؟ لا مو نتناطح على شو الشوق. اسمه، الراء. نتراهن، لا، نتراهن. هي حجتها ترى هاي القصيدة كلماتي للشاعر المبدع شهد الشمل. عبد الحسين قصدت بيها عزي. على الجولة وقالت بيها تريد نتناطح على الشوق؟ تعال. عبد الحسين الحلفي. اخليك لا. 3 ايام راسك يوجعك، وحق هو الله، وحق هو الله. حق. زين ابو شاهين، انا اسمي ناصر وعمار اسمه عمار، اللي معانا الثالث شو اسمه؟ رائد. لا. لا، بطريقة ثانية لازم. ما فهمني. رايد رايد. مرحبا رائد، شلونك رائد؟ صدق مريض؟ والله خيرك؟ هو تعبان. ماكو شيء. صوتي راح وما رجع والله ابو تولين. صدق؟ أبو نهار. تحكي تشرب شاي شي رائد؟